السلام عليكم شباب. شلونكم اخوتي الطيبين؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شباب حبيت اشرح عن هاي الطيور. شوفوا لي النقشة، شوفوا لي الظهر، الجناح، شوفوا لي المنقار، العين، الراس المربع. شوفوا راسه شلون مربع، خسفة بالراس. طيور بيها خسفة قوية بالراس. رجل قصيرة، شوفوا شباب رجل قصيرة. هاي الطائرة طبعا هاي الطائرة شوفوا نقشتها. هاي النقشة الكركوكية احنا نسميها، نقشة طيور اهل الكوت هيجي. نقشة مال السماسم مال الرمادي هيجي الفلوجة. هاي الطائرة شوفوا ظهرها، شوفوا شباب هاي طائرة ويا اخوها عش واحد. الطيور اثنينهم طائرات، واثنينهم طائرات بأصول حلوة. هاي شوفوها شباب، طيور طائرة بأصول حلوة. هاي الطائرة وهذا الفحل، هذا الفحل جنحه ما شاء الله. هذا جنحه. صلوات على محمد وآل محمد. الطيور متيبة باعوا. شوفون الطيور، هذا البياض شوفوه. هاي طيور متيلة، شوفوا الجناح ما شاء الله. هذا طيور بعواشر، اثنين نقص واحدة نسب. هذا على مود بعدين لا تقول لي. شوفوا المنقار، شوفوا الخسفة ايضا. الطير هذا الظهر، رجلين قصار ايضا. ماكو رجلين عبالك رجلين بطة. طير بطخة خفيفة ورايحة وما تأثر. طير شرط الشد، والطيرة شرط البيض. وهاي نقشة نسوة، شوفوا نقشتها. شوفوا لكم الطيرة، هاي نقشتها، شوفوا نفس النقشة. طيور حلوة، اثنين متيلات. شوفوا الطيرة هم بيها التيل، مو بس الفحل. شوفوا الفحل هم بيه التيل. طيور ناس تشوفها تقول شلبي، داخل عليها شلبي. والله شافها واحد يقول هاي الطيور اذا مو شلبي يعني بحياتي. احنا شوفوا مو كل الشلبي طار، بس طيور يعني بيها اصول شلبيه، احنا ما ننكر. اكو ناس قالت احنا طبقنا شلبي على شلبي ما طار، ناس قال احنا جبنا من بيت الشلبي ما طار. بس احنا ما كل طيور بيت الشلبي ما طارت، مو صحيح. احنا دا نحكي على طيور الشلبيه اللي طارت والناس تكاثرت بيها وبذرت بيها. والطيور الشلبيه لا حد يقول اني طيرت وحدها وطارت اذا ما دخلوا عليها دماء. هاي شوفوهن، هاي ما شاء الله صلوات على محمد. شباب لان الطيور عرضهن ب 200، تمام اخوتي؟ ب 200 عرضهن. وطيور ما زال الموسم قريب، تلحق تبزر. يعني هذين الطيور اذا اخذتهن هسه بشهر 11 نهايه نص 11 انت ما شاء الله تفرفر خاتها. ماشي اخوتي؟ وهاي طيور اللي يحب يقتني هيك طيور حلوه بخدم تاني. وشباب فدوا اروح لكم، اي شخص بايع لنا طيور يشتري مني طيور كبار او فرخات، اني طير اذا ما طير اده، اذا ما تطلع عليه لجنه تقيم الطير، انا ما ارجع الطير. تطلع لجنه تقيم، انا ادس شخص من بغداد يروح يقعد جوا الطير. الطير اذا ادى فوق الوسط ومستوى حلو، على شنو تقول لي مخرج طير؟ طير ايش وقت ما يخرط بالتايم، يحط فارغ، يحاصر، يقلع بدون لعب، يحط بدون لعب. طير رايح جاي دوق، طير موالف ويا وليفه 24 ساعه. هاي الطيور نسقطها، ماشي اخوتي؟ اما طير يؤدي اصول حلوه وتخابرني وانت ما تعرف بالطير ما احتراماتي اليك وتقول هذا الطير مو شيء، انا ما اقدر احكم اذا ما اطلع. بكل المحافظات عندي، بكل المحافظات، اي محافظه
تشتري مني طيور. انا عندي جنايه هناك، جنايه محترمين والكل معروفين، يعني من اخابرك اقول لك فلان بمحافظتك تقول لي على راسي، اتشرف بيه. ماشي اخوتي، يشوفون ايش قد حلوات. وتحياتي لكل الجنايه، وان شاء الله ان شاء الله التوفيق للجميع يا رب. فاغلب يطب لي واحد بالتعليقات يكتب لي يقول لي والله هذا الطيار لازم القاع. بابا انت تدري الطيار اللي يلزم القاع شنو؟ تدري انت بالطيار اللي يلزم القاع شنو؟ هو الطير اللي يلزم القاع، الطير اللي يلزم القاع هذا طير عالمي. طب بخانته، طبت بخانته وهاي خانته. ماشي اخوتي، شوفوا وبخدمة الطيبين اني قلبي. طيروا فحل على وشك مبياض. شوفون وبخدمتكم.